signature d'une déclaration entre le gouvernement de la République française et le gouvernement de la République arabe d'Égypte portant sur le renforcement de la coopération culturelle, éducative, francophone, universitaire, scientifique et technique. Le signataire pour la France est M. Jean-Yves Le Drian, ministre de l'Europe et des Affaires étrangères, et le signataire pour l'Égypte est M. Samer Choukri, ministre des Affaires étrangères. سيداتي سادتي، سوف يتم التوقيع الآن على إعلان بين حكومة الجمهورية الفرنسية وحكومة جمهورية مصر العربية حول تعزيز التعاون الثقافي والتربوي والفرنكوفوني والجامعي والعلمي والتقني. يوقع عن فرنسا السيد جان إيف لو دريان وزير أوروبا والشؤون الخارجية، ويوقع عن مصر السيد سامح شكري وزير الخارجية. Mesdames et Messieurs, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs les ministres, Mesdames, Messieurs, nous venons avec le Président Sisi de nous entretenir longuement, accompagné de nos ministres, et pour moi un plaisir de pouvoir l'accueillir aujourd'hui à Paris pour la première fois depuis mon élection. Votre présence ici à Paris, à mes côtés, c'est le témoignage d'une amitié les entreprises françaises démontrent وأن كذلك فإن فرنسا تولي اهتماما كبيرا لزيارتكم وللتعاون المثمر بين البلدين. إن المناقشات التي قمنا بها تناولت العديد من الموضوعات، وكان هناك تبادل للآراء ولإقامة شراكة في إطار إقليمي وخاصة في منطقة الشرق الأوسط، وهذا يهدف إلى تعزيز التعاون بين مصر وفرنسا. وكذلك فإننا عازمون وذلك بالتعاون مع الرئيس السيسي لتعزيز التعاون من خلال تعزيز العلاقات الثنائية، ومن خلال أيضا تعميق الحوار الذي يتعلق بالأزمات التي تمر بها مصر. إن لقد تحدثنا عن بعض المعارك المشتركة ألا وهي مجابهة الإرهاب، فإن مصر مثل فرنسا قد تأثرت خلال الأعوام السابقة، وأنني أشيد بمثابرة الرئيس السيسي خلال هذه الأزمات. كذلك فإن باريس تساند مصر في هذه الجهات. وأود أيضا أن أقدم بخالص التعازي لحادث الذي وقع منذ عدة أيام، لأن القوات المصرية المسلحة قد قامت بمجابهة الإرهابيين والمتطرفين الذين يتواجدون على الأراضي المصرية. إذن أننا نقوم بقيادة هذه الحرب في هذه المنطقة ضد الإرهاب وخاصة على الأراضي المصرية. إذن لقد ناقشنا وقد تطرقنا للوضع الراهن في ليبيا والوضع الراهن في سوريا، وخاصة رغبتنا في أن نسرع في القيام ببعض الأعمال من أجل تجنب بعض المواقع أو تجنب بعض الأحداث والأعمال الإرهابية التي ترتكبها منظمات داعش الإرهابية. إذن علينا أيضا لقد اتفقنا على العمل سويا من أجل مواجهة هذه الأزمات المختلفة على المستوى الدبلوماسي وفي كافة الجهات، ونحن سوف نعمل أيضا من أجل إحلال الاستقرار ومن أجل إزالة كل الأعمال
الأعمال الإرهابية. إذا سوف نواجه الإرهاب وليس لدينا فقط التزام عسكري ولكن هناك أيضا التزام معنوي. كذلك فإن باريس وإن فرنسا تواجه هذه العمليات الإرهابية من أجل تحقيق الاستقرار وذلك في إطار احترام حقوق الإنسان. وقد تحدثنا عن كل هذه الأمور. وفيما يتعلق بمجابهة الإرهاب فقد تحدثنا عن الدور الذي يلعبه المجتمع المدني وكافة المشروعات التي يمكن إقامتها من أجل مجابهة الإرهاب. لذلك وأود أيضا أن أقول لفخامة الرئيس السيسي بأننا بحاجة إلى هذه المشروعات. أعلم جيدا بأن هذه التحديات جسيمة في مصر وتواجه الأمن المصري، ولذلك فنحن نواجه الإرهاب والأصولية. لذلك فأنني على يقين بأن الرئيس السيسي سوف يحقق الأمن والاستقرار على طريق الدبلوماسية، وكذلك فإن فرنسا سوف تساند مصر في هذا الصدد. فيما يتعلق بالأمن فإن الاستقرار يمضي أو على طريق التنمية. لذلك سوف أؤكد للرئيس السيسي بعزم فرنسا على مساندة المشروع التي تقوم بها الحكومة المصرية منذ عدة سنوات. لذلك فإن فرنسا سوف تقوم بمساندة مصر من أجل مواجهة كافة التحديات. وهناك أيضا مساهمة من قبل الوكالات الفرنسية والتي سوف تقوم بإقامة العديد من المشروعات في المجالات الحيوية في مصر، مثل مجال الطاقة ومثل الحماية الاجتماعية. وخاصة وفقا لهذه الإحصائيات الإيجابية فإن الوكالة الفرنسية للتنمية سوف تواصل مشروعاتها وأعمالها. كذلك نحن نأمل أيضا في تحقيق المزيد من الأعمال. فإنني أشارك الرئيس السيسي في رغبته في تنمية وتعزيز المشروعات التنموية في كافة القطاعات. ولتحقيق هذا الهدف فقد عزمنا تعزيز العديد من القطاعات المصرية والتي سوف يشارك فيها الجانب الفرنسي والتي سوف يكون لها آثار إيجابية. كذلك أننا نتحدثنا أيضا على النقل في مجال السكك الحديدية. كذلك قد كان هناك غزاء مهدى لفخامة الرئيس السيسي، وهناك كذلك سوف نقوم بتبادل المحادثات مع وزير الخارجية المصري ومع وزير النقل. وكذلك سوف يساهم في هذه المناقشات العديد من المؤسسات والشركات الفرنسية من أجل تعزيز الروابط المشتركة. وفيما يتعلق بتعزيز العلاقات الاقتصادية بين البلدين فإنه سوف يتم تحقيق المشروعات في عام 2018، وسوف يتم أيضا تعزيز الاستثمار في محور قناة السويس. أيضا إن قناة السويس كما تعرفون تعد أرضا خصبة لتحقيق التنمية الاقتصادية، وتعد أيضا رمزا يذكرنا بالعلاقات الوطيدة على مر التاريخ بين مصر وفرنسا، وخاصة في المجال الثقافي والجامعي والفني. أيضا نحن عازمون أيضا إلى تعزيز التعاون بين البلدين في كافة المجالات، وكذلك بتوقيع العديد من الاتفاقيات في المجال الثقافي. كذلك أيضا اتفقنا أيضا على فيما يتعلق بالاحتفال ب 150 عاما على افتتاح قناة السويس في عام 2018، فسوف يتم تنظيم أنشطة في هذا الصدد. كذلك فإن موضوع الشباب ذو أهمية خاصة بالنسبة للبلدين، لذلك نحن سوف نقوم بتعزيز التعاون في المجال الجامعي وخاصة على مستوى الجامعات الفرنسية والمصرية، وسوف يكون هناك تبادل للطلاب بين البلدين،
وخاصة في باريس أيضا. وفي هذا الصدد أود أن أشيد أيضا بالمؤتمر الشباب الذي ينظمه فخامة الرئيس السيسي والذي سوف ينظمه في الشهر المقبل. كذلك فأنني أولي اهتمام بمنظمة الفرنكوفونية، واتفقنا أن نعمل سويا في إطار المشروعات الملموسة من أجل تعزيز الفرنكوفونية، وسوف يتم اتخاذ وتبني بعض المبادرات المشتركة. لذلك وفي نهاية الأمر لقد تطرقنا لبعض الموضوعات الإقليمية والتي سوف أطرحها بسرعة. فيما يتعلق بليبيا أود أن أقول بأننا نأمل أيضا في تطبيق خارطة الطريق التي وضعتها الأمم المتحدة من أجل تحقيق تسوية سياسية ومن أجل إجراء انتخابات ترتكز على هذه القاعدة من أجل إحلال الاستقرار في ليبيا. وأعتقد لأننا نولي اهتمام لهذا الموضوع، ونحن نرغب في مواصلة هذه العملية، ونحن أيضا حذرين تجاه ظاهرة الهجرة الغير شرعية. كذلك في في شهر أغسطس الماضي فأننا قمنا بمواجهة الأعمال الإرهابية. لذلك فإن فرنسا ومصر سوف يتعاونان سويا من أجل مجابهة الأعمال الإرهابية، وكذلك حتى يتم تبني سياسة صحيحة. لذلك أننا نتعاون سويا وأن نأمل في تحقيق وإحلال الاستقرار والاستقلال، ونرغب في التوصل إلى حل سلمي في سوريا من أجل إحلال السلام وعلى أسس سياسية من أجل تحقيق الاستقرار وتحقيق الاستقرار للأقليات. وللتوصل لهذه العمليات فإن هناك مناقشات مستمرة من أجل تجنب ومن أجل مواجهة كافة الأعمال الإرهابية ومن أجل ضمان السلام الدائم. أنني أتوجه بالشكر لفخامة الرئيس السيسي لزيارته لباريس، وأود أيضا وأتمنى بأن نحقق مزيد من التقدم في مجال العلاقات الثنائية وفي مجال العلاقات الإقليمية، وكل هذه الأعمال والتبادل سوف يسمح للبلدين بتحقيق المزيد من التقدم، وسوف يؤدي ذلك إلى إحلال الاستقرار في المنطقة، ونأمل في مزيد من التعاون الوطيد بين البلدين. فخامة الرئيس إيمانويل ماكرون رئيس الجمهورية الفرنسية، يطيب لي في البداية أن أعرب لكم عن خالص التقدير والشكر على حسن الاستقبال الذي لقيناه منذ وصولنا إلى بلدكم الصديق، والذي تربطنا به علاقات تاريخية ممتدة وشراكة قوية في شتى المجالات، وهو ما يعكس حالة الدخم التي تشهدها علاقاتنا الثنائية والمستوى الرفيع من التنسيق إزاء مختلف القضايا الإقليمية والدولية. السيدات والسادة، لقد تبحثت اليوم مع فخامة الرئيس ماكرون حول سبل تعزيز أوجه التعاون بين البلدين على مختلف الأصعدة السياسية والاستراتيجية والاقتصادية والثقافية، حيث اتفقنا على تكثيف التشاور والتنسيق إداء القضايا ذات الأولوية لبلدينا. ولقد أكدت محادثتنا اليوم الأساس القوي الذي نستند إليه في العمل على مواصلة الارتقاء بشتى مجالات التعاون إلى آفاق أرحب بما يحقق المصالح المتبادلة لشعبينا. لقد حظت العلاقات الثنائية في شقها الاقتصادي بأولوية كبرى خلال مباحثاتنا اليوم، حيث استعرضت مع الرئيس ماكرون ما تم تنفيذه من خطوات في برنامج الإصلاح الاقتصادي المصري، وما حققه من نتائج إيجابية في استعادة معدلات النمو المرتفعة والزيادة في الاستثمارات الأجنبية المباشرة، وإجراءات تدعيم شبكة الحماية الاجتماعية للطبقات الأكثر احتياجاً، فضلاً عن توفير العديد من الفرص الاستثمارية خاصة في إطار المشروعات القومية الكبرى التي تنفذها مصر وتحظى باهتمام من دوائر الأعمال الفرنسية. كما شهدنا مراسم التوقيع على مجموعة من الاتفاقيات ومذكرات التفاهم وإعلانات النوايا بقيمة تبلغ حوالي 400 مليون، والحماية الاجتماعية والنقل بمختلف فروعه البحرية والبرية ومترو الأنفاق. وأود أن أشير أيضا إلى أن الملف الثقافي والتعاون
في المجالات السياحية والتعليمية كان حاضرا في محادثتنا اليوم، حيث اتفقنا على إعلان عام 2019 عاما للثقافة والسياحة المصرية الفرنسية، ليعكس عمق الروابط الثقافية والحضارية المشتركة بيننا، خاصة في ضوء الاهتمام الفرنسي الكبير الذي نقدره ونعتز به بالحضارة المصرية بمختلف مراحلها التاريخية لا سيما الفرعونية. فضلا عن تزامن هذا العام مع الذكرى 150 لافتتاح قناة السويس، والتي تحظى تنمية محورها بأهمية كبرى في خطة الحكومة المصرية منذ ازدواج الممر الملاحي للقناة عام 2015، ليكون هذا المحور أكبر منطقة للخدمات اللوجستية المتكاملة في الشرق الأوسط. السادة الحضور، لقد تناقشت اليوم مع الرئيس ماكرون حول سبل مكافحة الإرهاب الآثم الذي عانت مصر وفرنسا من شروره، وأصبح يهدد أمن واستقرار منطقة الشرق الأوسط والقارة الأوروبية، ويعد التحدي الأكبر لجهودنا في تحقيق التنمية، حيث أكدنا على ضرورة تضافر الجهود الدولية والإقليمية لمعالجة أوجه القصور في مكافحة تلك الظاهرة. وتناولنا أيضا تطورات الأوضاع في ليبيا، والتي يمثل تحقيق الاستقرار والأمن بها أهمية خاصة لكلتا الدولتين في ظل تأثيره المباشر على الأمن القومي المصري والفرنسي ومنطقة البحر المتوسط. كما تناولنا الجهود المصرية الناجحة في تحقيق المصالحة الفلسطينية وأهمية استعادة الزخم لاستئناف عملية السلام، وكذا تطورات الأوضاع في سوريا والعراق ومنطقة الساحل والصحراء بالقارة الإفريقية، وتبادلنا الرؤى حول سبل المعالجة الشاملة لظاهرة الهجرة غير الشرعية، فضلا عن العلاقات بين مصر والاتحاد الأوروبي عقب توقيع وثيقة أولويات المشاركة لتعزيز التعاون بين الجانبين في يوليو الماضي. فخامة الرئيس، إنني لعلى ثقة فإن لقائنا اليوم سيكون بمثابة نقطة انطلاق جديدة لتعزيز التعاون والشراكة بين بلدينا، كما أؤكد لكم حرصنا على الاستمرار في التنسيق والتشاور من أجل متابعة تنفيذ ما تم الاتفاق عليه وترجمته على أرض الواقع، بما يساهم في تطوير علاقاتنا المشتركة على كافة الأصعدة. وفي الختام، يطيب لي أن أجدد لكم فخامة الرئيس الدعوة لزيارة مصر في أقرب فرصة لمواصلة التنسيق المشترك، بما يسهم في تحقيق ما نسبو إليه من تطوير مجالات التعاون المختلفة ويحقق مصالح الشعبين الصديقين. وشكرا لكم فخامة الرئيس. Merci beaucoup. Nous allons prendre maintenant deux questions. عبد المحسن سلامة، نقيب الصحفيين. سؤال للرئيس ماكرون. سيادة الرئيس، مصر تقوم بحرب شرسة ضد الإرهاب الآن، وتضحي بخيرة شبابها نيابة عن العالم. هل هناك آليات محددة اقتصاديا وأمنيا تم التباحث بشأنها مع الرئيس السيسي لدعم مصر في حربها ضد الإرهاب في إطار الشراكة بين البلدين التي أشرتم إليها؟ شكرا سيادة الرئيس. Qu'est-ce que vous voulez dire par mesure sécuritaire? ماذا تقصدون بالإجراءات الأمنية؟ هل هناك آليات محددة لدعم مصر اقتصاديا وأمنيا في إطار الشراكة التي أشرتم إليها لدعم مصر في حربها ضد الإرهاب؟ Vous avez raison de rappeler l'engagement qui se معكم الحق فيما قلته، فإن مصر تواجه وتقوم بمجابهة الإرهاب على الأراضي المصرية، وكذلك أن الإرهاب متواجد في المنطقة بأكملها. فقد قمت بمناقشة هذا الأمر مع فخامة الرئيس السيسي. اليوم هناك شراكة عسكرية بين البلدين، وخاصة فيما يتعلق بالدفاع العسكري، وسوف نعمل في إطار هذه الشراكة من أجل تحقيق التقدم وكذلك لتطبيق البرامج، وسوف نقوم بمواصلة هذه الأعمال. وقد أكدت لرئيس السيسي بأن فرنسا تساند مصر في مجابهة الإرهاب، وهناك العديد من أشكال التعاون بين البلدين والتي سوف نقوم بتعزيزها اليوم ومناقشتها. وبالإضافة إلى ذلك فإن كل هذه المواضيع
موضوعات مرتبطة بالاستقرار في مصر أيضا، وخاصة فيما يتعلق بالشباب المصريين، فإننا نأمل بأن نعمل بشكل متوازن من أجل إزالة الأعمال الإرهابية أيضا، ومن أجل حل النزاعات، وخاصة فيما يتعلق بسوريا وليبيا. لذلك سوف نقوم بتعزيز وبدعم الأعمال المشتركة بين البلدين من أجل مكافحة ومواجهة الحركات الجهادية، سواء كانت على الأراضي الليبية أو في القرن الأفريقي أيضا. وكذلك أن تعاوننا في المنطقة سيكون حيوي وهام للغاية من أجل تحقيق وحدة الأراضي المصرية ومكافحة الأعمال الإرهابية أيضا. لذلك سوف نتعاون أيضا على المستوى الدبلوماسي، وخاصة فيما يتعلق بالحرب الأخيرة في سوريا الذي يتطلب تطبيق خارطة الطريق. لذلك فإن فرنسا ومصر عليهم دور هام في هذا المجال. إذا لم يكن هناك حل سياسي في سوريا، فسوف تظهر العديد من الحركات الإرهابية والتي سوف يكون لها تبعات سلبية على المنطقة وعلى الأراضي المصرية. هذا ما أود أن أكمله في هذا الصدد. وفي هذا هناك إطار الشراكة وإطار الاستراتيجية وإطار من التعاون المشترك بين البلدين، وسوف نقوم بتعزيز هذه العلاقات والتعاون المشترك. Paul Larouture pour Quotidien, j'ai bien noté le cheminement démocratique indispensable. لقد تحدثتم عن الديمقراطية. إذا فيما يتعلق بحقوق الإنسان في منطقة وخاصة أعمال التعذيب، هل تطرقتم إلى هذه الموضوعات مع فخامة الرئيس السيسي أم لا؟ فيما يتعلق بموضوع حقوق الإنسان، يعتبر في فرنسا كما ذكرت من قبل، كذلك في الإطار المصري إنه يندرج. وقلت للرئيس السيسي 3 نقاط مهمة. النقطة الأولى، لأنني مدرك بالإطار الأمني الذي يقوم بتطبيقه الرئيس السيسي، لذلك فإنه يرغب في تحقيق الاستقرار في مصر ومواجهة الأعمال الإرهابية والأصولية الدينية العنيفة التي ظهرت في مصر. لكل ذلك فإنه يعمل في هذا الإطار، وإنه كذلك فإن حكومته تسير في هذا الطريق. النقطة الثانية، أعتقد بأن هناك سيادة الدولة، علينا أن نحترم سيادة الدولة. لا أقبل من قادة أخرى أن يعطيني دروسا فيما يجب أن أفعله في بلادي. لذلك فلدينا نحن ندرك الوضع الراهن في العراق ونعرف الوضع الراهن في ليبيا، كذلك لا يجب إعطاء دروس خارج الإطار، وهناك نظام سياسي يجب اتباعه. إذا علينا أن نقوم بمواجهة العنف الراديكالي. النقطة الثالثة، إنه في إطار كل هذه الموضوعات فإن فرنسا تدافع عن حقوق الإنسان التي تعتبر بمثابة حقوق عالمية. لذلك فإن يقوم الرئيس السيسي يقوم بالدفاع وبدعم حقوق الإنسان في مصر. هذا ما ذكرته، لقد قلت له بكل صراحة وبكل احترام بأنه يجب أن نولي اهتمام لحقوق الإنسان عندما نقوم بمجابهة الإرهاب، وخاصة الإرهاب الذي يؤدي إلى مقتل العديد من الأشخاص والأفراد. لذلك علينا أيضا أن نقوم بحماية حقوق الإنسان وحماية حقوق الأفراد. لقد تطرقنا إلى العديد من المواقف الفردية وتطرقنا أيضا عن كل هذه الموضوعات. شكرا جزيلا لمشاركتكم. أكمل الإجابة الموضوع اللي فخامة الرئيس اتكلم فيه واللي انتوا سألتوا عنه فيما يخص حقوق الإنسان، أنا معني بالإجابة عنه، لأن احنا في مصر وده أمر مهم أوي ان انتوا تسمعوه مننا واحنا هنا في باريس. احنا حريصين على حقوق الإنسان في مصر، بس أنا عايز أقول لكم تحطوا في الاعتبار
النقاط اللي أنا هتكلم معاها دي. نحن في مصر في منطقة مضطربة جدا، وهذا الاضطراب كاد أن ينهي على هذه المنطقة ويحولها إلى بؤرة لتصدير الإرهاب والتطرف والفوضى في العالم كله، وده يمس أمن المنطقة وأمن أوروبا كمان وأمن العالم لو كناش ناخد بالنا. النقطة الثانية لازم تكونوا يعني تاخدوها مننا إحنا كمصريين وكرئيس للدولة المصرية. أنا حريص على إقامة دولة مدنية ديمقراطية حديثة في مصر. ده أمر، دي إرادة سياسية، وبالمناسبة لازم تكونوا عارفين إن الشعب المصري لن يقبل إن يكون في أي شكل من أشكال الممارسة العنيفة أو الديكتاتورية أو عدم الاحترام لحقوق الإنسان. ولكن خلي بالك، أنا مسؤول عن 100 مليون مواطن مصري في هذه الظروف المضطربة اللي أنا بتكلم عليها، وهذا الفكر المتطرف الذي لا يقبل أن يتعايش مع الآخرين بسلام. لكن مهم قوي انك تعرف ان احنا لا نقوم بممارسات للتعذيب، وارجو ان احنا نتحسب جدا من كل المعلومات التي يمكن ان تنشر بواسطه منظمات حقوقيه. فخامه الرئيس بيتكلم على منظمات المجتمع المدني في مصر. نحن لدينا اكثر من 40,000 منظمه تعمل في خدمه المجتمع المصري وتعمل بسلام وتقوم بخدمه جليله ورائعه في تنميه المجتمع وتطويره. لكن مهم قوي ان انتم تبقوا حذرين وانتم بتتعاملوا مع كل المعلومات التي تخرج، لان في تنظيم موجود، وفي هذا التنظيم مناوئ لمصر ومناوئ للاستقرار في مصر. التنظيم ده هو الجماعات والفكر المتطرف اللي بينشر افكار غير حقيقيه عما يحدث في مصر. انا مهم قوي ان انتم تنزلوا مصر وتيجوا. اللي بيتكلم عن حقوق الانسان في مصر يجي يتعامل مع الشعب المصري في الشارع المصري ويتكلم عن المواطن البسيط. هل يرى شكل من اشكال العنف او القسوة في التعامل معاه ولا لا؟ لان اللي بيوصل لكم قد يكون كله صائب الحقيقة. النقطة الثانية انا عايز اقول لك، زي ما بتتكلم على حقوق الانسان، ما هو الاجابة عن حقوق الانسان للشهداء واسرهم والمصابين واسرهم في مصر؟ الناس اللي بتفقد الاستقرار، ماذا عن حقوق الانسان ل 3 مليون بيعملوا في السياحة وتضرروا نتيجة الارهاب والتطرف؟ مين يصرف عليهم؟ مين يعيش الناس ديت في مصر؟ انت بتتكلم على بلد فيها 100 مليون عايزين يعيشوا ويستقروا. يتم ده ازاي؟ النقطة الثانية، هو اوعوا نكون بس نقصر، ولا الكلام ده اتكلمت فيه قبل كده، ان احنا نقصر حقوق الانسان في الحقوق السياسية فقط. لكن عايز اقول لك، ما بتسألنيش ليه عن حق الانسان في مصر في التعليم الجيد. ما عندناش تعليم جيد. انا بقول لك، ما بتسألنيش ليه عن حق العلاج الجيد في مصر. ما عندناش علاج جيد في مصر. ما بتكلمنيش ليه عن حق التوظيف وحق التشغيل للمواطن في مصر. ما عندناش توظيف جيد في مصر. ما بتكلمنيش ليه على الإسكان الجيد. ما بتكلمنيش ليه على الوعي الحقيقي اللي المفروض ان احنا نحطه ونرسخه في نفوس المصريين حتى تستقيم الدولة وتستمر. انا عايز اقول ان الموضوع بالنسبة لنا كحقوق انسان احنا ما نهربش من الإجابة عنه، بس أرجو أن احنا نفهمه في سياقه الحقيقي لدولة في ظروف مصر. نحن لسنا في أوروبا بتقدمها الفكري والثقافي والحضاري والإنساني. نحن في منطقة أخرى. شكرا. Merci à vous. Merci beaucoup. Madame, je vous prie de m'excuser. J'ai un principe dans la vie. J'ai dit il y avait 2 questions. سيدتي، لقد ذكرت بأنهم سؤالين. إذا سمحت بسؤال ثالث فسوف يكون هناك سؤال رابع وخامس. شكرا جزيلا.